عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله لا مانع لما أتاه ولا راد لما قضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله ومصطفاه. أما بعد، قال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. رئيس الحفلة الموقر وزملائي البررة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة، فموضوعي في هذه الحفلة الكريم فضائل الصحابة في ضوء القرآن الكريم. أيها السامعون الكرام، فحديثي إليكم اليوم عن أفضل خلق الله تعالى بعد الأنبياء والمرسلين، وهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم وأرضاهم، وهم الذين اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه وخاتم رسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة المسلمون، وقد اتفق أهل السنة والجماعة على أن جميع الصحابة عدول، وذلك أن الله زكاهم وأثنى عليهم في آيات كثيرة، وأثنى عليهم نبيه صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة، ولا يحتاج أحد منهم بعد تعديل الله تعالى وتعديل النبي صلى الله عليه وسلم لهم إلى تعديل أحد من الخلق، وقد دل العقل السليم مع النقل الصحيح الصريح على عدالتهم أيضا. وإليكم نبذة من الأدلة على عدالتهم من القرآن الكريم. قال الله تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. قال ابن حزم رحمه الله: أخبرنا الله تعالى أنه علم ما في قلوبهم رضي الله عنهم وأنزل السكينة عليهم، فلا يحل لأحد التوقف في أمرهم ولا الشك فيهم البتة. وقال سبحانه وتعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. قال ابن الجوزي رحمه الله: وهذا الوصف لجميع الصحابة رضي الله عنهم عند الجمهور. قال الله تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. هذه الآيات نزلت في الصحابة رضي الله عنهم الذين غزوا مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوة تبوك، وكانت في السنة 9 للهجرة، وكان عددهم في هذه الغزوة كثيرا جدا، كما قال كعب بن مالك رضي الله عنه في الحديث الطويل المشهور في تخلفه مع صاحبيه: لا يجمعهم كتاب حافظ يريد بذلك الديوان، فقل رجل يريد أن يتغيب يظن أن ذلك سيخفى له. والآيات القرآنية في مدحهم وتعظيم قدرهم كثيرة. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وفي الجملة كل ما في القرآن من خطاب المؤمنين والمتقين والمحسنين والمدعين والثناء عليهم، فهم أي الصحابة أول من دخل في ذلك من هذه الأمة وأفضل من دخل في ذلك من هذه الأمة.
اللهم إنا نشهدك أننا نحبك ونحب نبيك ونحب أهل بيت نبيك ونحب أصحاب نبيك ونحب الصالحين فاجمعنا بهم في جناتك جنات النعيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.